مش صغير عليك دي يا اونكل ولا ايه؟ عدي يا عم. انت بتديني القلم؟ ماشي، انا اوريك مين ابن ام حسن. فرجني مين ام حسن؟ اجري هات ام حسن. ايه اللي انت بتعمله ده؟ احنا مش عايزين مشاكل، انت مش شايف الواد شكله صايع ازاي؟ انت مش شايفاه بيلقح عليكي بكلام ازاي؟ على فكره مش بيلقح عليا لوحدي، بيلقح عليا انا والدكتور شريف. ما يهمنيش في حاجه دكتور شريف. ماشي، يلا. اتفضل يا باشا. شكرا. اهو هو ده السبع اللي شاف نفسه عليا. استنى يا حماد. بيستغرق وبيديني من القلم وانت من الناس. هو ده. هو ده. تعالى يا حماد مش عايزين مشاكل. خشوا انتوا العربيه بقى. عليك اسمع كلامها. ارجع يا حماد مش عايزين مشاكل. ايه ده ايه ده؟ يا عم انت عايز ترقص معايا ولا ايه؟ انت طلع اسمك حماده. انت ايه بتندغ سنانك ولا ايه؟ واللي حقيقي ايه يا رايق؟ ما تقوليش يا رايق. ليه؟ عشان بتضايق. لا الف سلامه، ما اقدرش اضايقك. ده انت شاي بقى يا حماد. اه شاي. شاي ومن الزرايب وماليش قرايب. الله يرحمه. واي منطقه تبقاها برجلي تربى يا شاي جزمتي. والوحش منين؟ عزبه ابو قليطه. هو الوحش منين؟ تاني انت فاقد الذاكره ولا بتعيد الخناقه من الاول؟ لا فاقد الذاكره. لا ارجع لرشدك بقى. هات له كرتون البيض. ارجع يا حماده. يلا يلا يلا. دي مشاكل. لحظه وجاي اعلم عليهم. ارجع يا حماده مش عايزين مشاكل. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه المنزل ده؟ ده منزل ده يا حاج ولا ايه؟